قفوا لي لحظة. اقوى وحده بالسناب شات بالعراق من هي؟ هيفاء. اتوقع شهد الشمري. هيفاء. شهد الشمري هم قوية. هيفاء وشهد اثنين قويات. هذا اقوى شيء بالسناب مو؟ اي صحيح. اي اكيد. اتحداهن يجيب المشاهدات مال السناب بيوم واحد. مع العلم انا ما انشر سناب قليل. الناس اللي تتابعه كلهم يحبوني. اني من افتح بث يقولوا لي حس حس. كنت انا قبلها ادز لك بس انت كنت صاعد. شلون ما تخليني شركة؟ الناس تحبك، الناس كلها تعرفك. ليش ما يخلوني وجه اعلاني؟ ليش ما يخلوني امثل؟ انا مو مسلسل برمضان لفوق. وجه اعلاني مو المطلوب. يا ولد اذا خليته وجه اعلاني يسقط الشركة انت دخلوك. ليش؟ تقضى عليهم تحشيش رب الحلو. ابا تقضى عليهم تحشيش تصنف عليهم والله. بعد شو تسوين؟ لا نحن نحكي بشرح، يعني احنا نحكي شرح، نحكي يعني ما نضحك، يعني هيك بس هيك ابتسامة حلوة ونبقى نضحك. وهاي انت دا تقول هيك عجل يابا انا تسقط المجمع. شو اسوي شو اسوي؟ والله العظيم تسقط المجمع بسوالفك. حلو، خل اسوي لك شغله. هسه فرضا انت مسوي اعلان، انت قاعد تحكين مثلا شنو؟ قاعد تحكين على هاي الشاحنة. توجه اعلاني مال شركة مال شاحنات. اي. راح تطلعين ايش تحكين بهذا الاعلان؟ راح تقولين انها والان مع الشاحنة MP 6 16 انها شاحنة هذه تتكون طبعا الشاحنة من ثلاث روس. المشكلة وين؟ تخليها بالكهرباء تشتغل، سبحان الله. اكيد ما نحكي تشتغل. بعدين شنو؟ تجيب الكيبل وتخلي الكيبل مالتها، واذا بالكيبل تجيبه وتخليه وين؟ تخليه بالتليفون. تليفونه قام يشحن. هاي انا اذا اشوف هيك اعلان احكي اياها. اذا اشوف هيك اعلان انا شو اسوي؟ اول شغله اتفل، ثاني شغله اقلبه، ثالث شغله احضر الحساب، حتى لو كانت الشركة احضره منين؟ من كل البرامج. بينما اذا سويناها بطريقة كوميدية اللي انت ما راضي عليها وتقولين السقط المجمع. صح. خلا زين حلو، خلا اقول لك عوفك من الشاحنة، زين اريد المجمع، يلا مجمع، احكي لي عن مجمع. خلا اقول الشغلة عم ترتاحين. المجمع تحكين عنه اذا ينطيني ست شدات ما اسوي له اعلان. ايش عجب؟ مو على مود اجيك من الاخير. اي. ما سواني مو اي اعلان اسوي، يعني شغلات تعجبنا اسوي. اي صحيح، هو من كل واحد ويعني اللي يعجبه. انا احب مجمعات، كليات، عيادات طبية، هيك يعني. بعدين انت ناس تحبك ترى، انت كلش هيك رفه، هيك حبوب حبوب. والله صار ثقيل. لا والله جديات اعلانات ما اسوي. والله احسن لك، انت بدون اعلانات العالم تحبك وش اسمه والله العظيم، فما تحتاج اكيد اعلان. موضوع المسلسل يجوز انت ما طارحه عليهم او ما طارح موضوع التمثيل اساسا عليهم. موضوع المسلسل مثلت. اي مثلت وين؟ وكملنا تصوير المسلسل اللي هو على اساس ينعرض بالشرقيه. جم من هم ذول الاثنين، هذول الاثنين لاطشين بكل رمضان بالشاشة وخاصة الشرقية. يلطشون ما ادري اذكر اسماء يمكن عرفتهم. هذول الاثنين قالوا شنو هو هذا جايبينه من التوك توك يريد يمثل. يابا تعال شوفوا المادة مالته، المسلسل اللي مثله 1000 فنان ما يمثله. كانوا يقولون لا ما يمثل ما يمثل، زط بط. اي عداوات تصير صحيح. كانوا يلقون المسلسل مالتنا ما عرضوه برمضان. والتمثيل راح والتعب راح. ما راح، انا مستلم فلوس التمثيل، شو علي؟ هم صحيح. ها بس هاي العداوات. تعال النوب شنو هو؟ ترى عادي تورد هذا الموضوع. شلون يتقاضى اجر اكثر من عندنا؟ قلت لهم انا اجر متقاضي اكثر منكم طبعا، قلت انا عندي شغل. شغله ثانية، انتم اذا قستوها بالشهره، فكشهره انا اشهر واحد بالعراق، فعاده. والله صحيح، انشهرت بفترة قصيرة حتى، يعني انشهرت على مستوى حتى الخليج والوطن العربي. اي، بصراحة يعني انا متوجه التمثيل. اي، صر عداوات وحقد وكراهيه، صحيح. التمثيل بمصر، انا متوجه على التمثيل بمصر ان شاء الله. يعني انا رايح بهاي سفرتي اسوي شغل بمصر، لان هناك الفن والتمثيل يختلف. اي اكيد طبعا، بهواية وافضل. احنا ما نريد نكسر بالتمثيل العراقي، لكن العراقي شوية بحقد وكراهيه. لا، احنا مسلسلات، انما ذولاك يسوون افلام. هذولاك افلام، اي همنا صح يسوون. افلام يعني باحتراف، واحنا ما عندنا فيلم عراقي ابد، ما شفنا فيلم عراقي. ما شفنا فيلم عراقي، اكو على التيك توك هذول هاي افلامنا. اسمعيني، رحت على قناة عراقية وبيها مخرجين كبار، عندي فكرة مال مسلسل، العفو، مال فيلم. السيناريو كله انا كاتبه، مع العلم كاتب بالامارات ساعدنا علي، الله يجزيه بالخير، كتبه وياي. ففيلم لا مصر ولا امريكا ولا اي واحد يجيب الفكرة نفسها. يعني خصم الحكي، التفكير مال واحد هندي، شلون صار هيك، شلون ما حد يدري. يعني تخيل الفكرة مال المسلسل انه واحد يحب وحده ويضحي علشانها وبالاخير هي تذبحه، تخيلي. يعني فكرة مشوقه. المهم عرضتها على قناه، فقلت لهم انا صاحب فكرة او عرضتها عليهم. قلت لهم حتى على مود مو اكون اني، يعني على مود تقولون هذا يريد يطلع يمثل، عمي انا ما امثل، بس جيبوا لي ممثلين يمثلون هاي الفكرة وسووها فيلم عراقي. كان يقول ايش قد تعطينا؟ قلت له شنو ايش قد انطيك؟ ايش قد تدفعون نصوره؟ قلت له انا ادفع لو انت تدفع، يلا. كان يقول لا انت تدفع. المهم فسايرتهم، قلت خل اشوف ايش قد. كان يقول لي $100,000 واصور لك الفيلم. قلت له ايش قد؟ وش قد الفيلم هذا؟ قال $100,000. قلت له فدوى لقلبك، عندي واحد صديق انطيه 10,000 يصورني، يبات يمي شهر ب 10,000، شو اي والله. اي والله صحيح. ف الشغلة ماكله هو. هاي الفكرة مالتك بعتها لو ما بعتها؟ لا ما بعتها، راح اصورها بمصر. قلت لهم الاهل، يعني المصريين اللي التقيت وياهم تمام الامور؟ زين، اشتروها منك لو بعتها لهم؟ يعني لو انت اعطيت فلوس؟ لا، شو اسمه، بصراحة انا اعطيت فلوس يلا اصورها بصراحه، بس هناك يختلف عن هنا، يعني هناك 1,000,000% ناجحة حتى اذا كانت فاشله. زين، اكو وياك ممثلين مشهورين لو لا؟ اكو. ايه ان شاء الله. فان التوفيق. اي اكيد ان شاء الله، تستاهل انت. اتمنى لك الموفقيه ان شاء الله، من نجاح لنجاح. ولا وما قلت لنا ايش عندك بالبصرة؟ انت ايش مدري كاني بالبصرة؟ هسه بدي اسالك هذا السؤال. ايش عندك بالبصرة؟ عندي والله اعلان، يعني هو عندي تصوير، هو نفس المجمع، وباكر عندنا شو اسمه مؤتمر بدنا نكمله، معرض. الله يسهل لك ان شاء الله. اي والله، بش اسمه قاعدين هسه انا قاعدة في فندق لانه ما اقدر اقعد بالمجمع ما السعفه ويا صاحبه المكان، فقعدت بالفندق وهاي قاعدين وساكتين. تقول لي هسه شو عرفت؟ عارف انا يابا، انا اللي من يهمني. لا والله، تقول يا ول يا ول، تقول يا ول يا الله. ايش كثر عمرك يا ولي؟ عمري 24. ايوه، انا من يهمني الشخص اعرف. شلون؟ يعني انت تهميني فعرفت انت وين. لا والله عليك الله، قول لي منين؟ شو عرفت؟ شو عليك؟ يا ولي احس حس، يا ولي احس حس. اخليها حسرة بقلبك. لا عليك الله. لا والله صدق. يا ول عرفت يعني شنو؟ شلون عرفت؟ عرفت شلون عرفت؟ شلون عرفت؟